وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق وما وما يخفى على الله من شيء الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على وجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع بواد غير ذي زرع عين
ربنا ليقيموا الصلاة ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم لعلهم يشكون وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا رب اجعل هذا البلد آمنا وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا بارك الله في صوتك ما شاء الله يا رب استاذ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد يا رب رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه ومن عصاني فإنك غفور رحيم
شاء الله. بارك الله في صوتك ما شاء الله. ربنا ليقيم الصلاة ربنا ليقيم الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليه وارزقهم من الثمرات. Please.
شاف اللسان ما شاء الله تذكرت وتمنى العام في عمرك ارسال ما شاء الله ما شاء الله تمني انت نسيت كيا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله شيخ ما شاء الله والله جميل ما شاء الله ما شاء الله اللهم نور قلبك بالقران وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق وما يا